لاباس، بخير الحمد لله. مسحي الكاميرا ديالك اختي، راه مضبه. اه واخا، دابا كنبان ياك؟ اه صافي. كي دايره؟ بخير؟ ça va، بخير الحمد لله، ربي يخليك، وانت؟ غتزوجي؟ اه. ما فايتاش معايا انت؟ اه لا، ما فاتش، اول مره. شحال في عمرك؟ قول لك الجنيات اللي حداك يمشيو ولا غنخرج ليهم، قول لهم يغيدوا من عندك هذوك الجنيات. اه واخا. سبعانات حريره وخبز وزرع، قول لهم يمشيو يتنعسوا، خليهم يتنعسوا. هما مشاو ينعسوا. يلا السميت، شحال في عمرك انت بعدا؟ في عمري 19، دابا طالعه في 20 ان شاء الله. وانت باغا تزوجي ولا طلعتي تفلي؟ اه لا لا، باغا نتزوج ان شاء الله الا كتاب. هزي ديك اليمنى. اليمنى هاي، هادي باش كناكل اليمنى. فين اليمنى؟ بلاتي. قولي اقسم بالله. اقسم بالله. ان اقول الحق. ان اقول الحق. ولا شيء غير الحق. ولا شيئا غير الحق. انني اريد ان اتزوج. وانني اريد ان اتزوج. في الحلال الطيب. في حلال طيب ان شاء الله. سميتك؟ سميتي ياسمين. خلي التليفون يا ياسمين، راه التليفون ياسمين راك شاد. اها. بلاتي. لا تنقد لها التليفون. دابا مزيان. سيمو مصيفط ليا حوته، واحد سميتو سيمو مصيفط ليا حوته وما ديرش ليا حتى abonné، اش غندير معاه دابا؟ ما مابونيش معايا. للاسف. انا تابونيت معاك السيمو، تابوناو مع السيمو، دخلوا تابوناو معاه. اشنو سميتك اختي؟ ياسمين. ياسمين، شحال في عمرك يا ياسمين؟ دا عندي 19 دابا ان شاء الله. زايده؟ اه. اه. ما سمعتكش اش قلتي. سمعتيني؟ لا والله ما سمعتك. زايده في 2004. سيمو الله يحفظك خويا. 2004 ياسمين، قول لها تنقص، واش شاعله شي live حداك؟ دابا حيت كيتفرجوا نفس ال live داكشي باش بلاتي. تنقص، واش انا كنسمع الحوته، كنسمعها جوج مرات كتضرب الهضره عندي وعندها، نقول لها تحيد تنقص، نقصي. صافي واخا. نقصي. نقصنا. طيب ياسمين، 20 عام، في ساكنه؟ ساكنه في مراكش في المغرب. في مراكشيه؟ مراكشيه. مراكشيه، مراكش، وفايته مزوجه؟ لا ما فايتاش مزوجه، باقا صغيره. انت عازبه؟ عازبه. ما هابره مع حد، ما داويه مع حد، ما خاطبك حد، ما عارفه حد؟ لا. انت يا ياسمين في مراكش 20 عام، ما عندك حد، ما بعلاقه؟ ما بعلاقه. واخا، وياك ما مبليه، ياك ما تكمي، ياك ما ديري شي مصيبه؟ الله يجينيك، لا لا، ما تنكمي ما حتى شي حاجه. يعني البليه zéro، ما كاينش البليه؟ zéro البليه، ما عمري ما طفت في داك الشيء. والصلاه كي دايره مع الصلاه؟ تتلاقاي مع مولانا شويه ولا والو؟ الصراحه كنصلي مره مره، ويا ربي يسمح ليا كنقطعها، ويلا يتوب. الله يسمح لينا جميعا. هذاك الشيء الناس. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ياسمين؟ 26 26 26 27. 26 27 ثاني ما بين وبين، عطيني عمر ما بين. حتى الا كانت 28 ماشي مشكل. من 26 28. وكيفاش بغيتي هذا الراجل؟ الصراحه بغيت يكون طويل، انا حيت طويله بغيت يكون طويل. شحال في الطول؟ مترو 70، مترو 70. مترو 70، يعني هو خصو يكون مترو 80. بحال لا غتكون 72 71 بحال هكاك مزيان. وزيد شنو اخر؟ انت عندك واش تبغي الراجل سمر ولا كحل ولا ابيض؟ سمر ابيض كما كان، سمر ابيض عادي. سمر ابيض كحل ماشي مشكل. لا كحل لا، ولكن سمر ابيض. ماك اختي عنصريه. لا ما عندها، شوف ما فيهاش العصبيه هذه حقها. فهمتيني؟ انا با انا انا ك انا انا يقول شنو شي واحد يقول لك بحال خلق الله، بحال خلق الله. بحال دابا مثلا انا ما كناكلش البسباس وكناكل البطاطا. البسباس ما خلقوش الله، راه خلقوا الله. ولكن هذه ماشي عنصريه، هذه راه كل واحد هو شنو بغى، فين كيرتاح. انا كناكلش البسباس واخا خلقوا الله، ولكن كناكل البطاطا. وتفهمنا؟ يعني ما بقاوش نهربوا من هذه الامور هذه اللي هي عاديه. واخا هي بغى اما يكون سمر ولا يكون بيض، الحقه. والكحل غادي كاين شي بنات كتلقاها بيضة شديدة البياض، ورشه ورشه، شنو ورشه؟ بلقه، وتاخذوا لك كحل، كتقول لك هذاك الكحل نموت عليه ونخليه ما نديره، بغات ورزقها. وكاين الكحل اللي ما يبغيش كحلة، يبغي بيضه. داكشي اختيارات، ما فيهاش عنصرية ولا شي حاجة اخرى. خلق الله كله كيفاش كيشوف خلق الله، وكل شنو باغي. ما بقاش نتفاهموا هذه القضيه. اذا خاصك اما اسمر ولا ابيض، يكون طول منك قبل، طول من متر 70. وانتيا كتبغي الراجل باللحيه ولا بلاش؟ بصراحة كما كان عادي، يكون باللحيه. هذا عادي ماشي جواب، عادي ماشي جواب. كاين باللحيه، كاين ملط. باللحيه. باللحيه، واخا. يعني اما يكون اسمر ولا ابيض، يكون بلحيته، يكون طول من متر 70، واخا. وكيفاش بغيتي في السلوك ديالو؟ شنو الشروط ديالك في الراجل؟ كيفاش زعما شنو يكون الشرط ديالي فيه؟ شنو بغيتي يكونوا فيه الشروط؟ شنو الحوايج اللي خصهم يكونوا في الراجل؟ الا ما كانوش ما تاخديش، ما تشوفيش فيه. اول حاجه يكون محترم، اول حاجة يكون محترم. ويكون كيهتم، يكون كيحترمني ويكون كيهتم بيا، سمعتيني؟ ويكون التقدير، يقدرني، صافي. هادشي اللي بغيتي. الا كانوا هاد الحوايج راه يا سلام. ما سمعتكش. ها هي ال connexion كتمشي لك، كتبقاو تلعبوا بالتليفون حتى كتمشي لكم ال connexion. انا ما فهمتش علاش ما كترقايش. قول هذيك السيدة اللي حداك تبعد من التليفون، لا تبعد من التليفون. كتسمعني دابا؟ دابا مزيان. المهم معنا ياسمين، 20 عام، ساكنة في مراكش، وبغات شي ولد الناس من 26 حتى 28. 28. 26 حتى 28 عام، واخا. شكون اللي ويكون فين ما كان، ما عندكش مشكل انتيا؟ لا، ما عنديش المشكل، يكون فين ما كان. يكون فين ما كان، واخا. شكون اللي مهتم بهاد السيدة هادي؟ طلع اخويا. السلام عليكم. عليكم السي فقيه. كيف عمرك؟ 25 عام. الكاميرا ديالك. مرحبا. طلعت؟ صيفط لي زعما؟ السي فقيه، صيفط لي الكاميرا اللي جازك بخير. ها هي صيفطها لك خويا. قول لها طفي ال live، قول لها طفي ال live، قول لها طفي ال live. السلام عليكم. عندك الدبانه، انت بدبانتك ملطها. الله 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 الله، فين لا. مشات اللحية؟ فين مشات اللحية؟ كايناش. ملطيها. ملطة. كي داير السي فقيه؟ خليتي عاد الدبانه والقدومه. اي هي على العفريت. بعدا الراية ديال المغرب، بعدا كنحيوك على الراية المغربيه. الله يحفظك، الله يجازيك بخير. تحياتي تحياتي. الله ولكن يحفظك. واش بالك اختي؟ هي ماشي هي السيدة قالت لي ضروري خصني نكون هي السيدة. ماشي مشكل هذا السي فقيه، الله يحفظك، الله يجازيك علاش بخير. حيدتي؟ واش انت كتنوض لك اللحية ولا ما كتنوضش؟ تتنوض تتنوض. وعلاش ملطتيها؟ جاك الملل. ما زوينش كدا السي فقيه صراحه. غزال غزال منور. الحمد لله. طيب. الله يحفظك ويعطيك الصحة. فهمتيني؟ والله الا تنتبع ال live. مقبول. والله الا تنتبع ال live ديالك ولا ولكن ما كناقشوش الاختيارات ديال الناس، هي بغات يكون بالعين. هي فهمت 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 اودي السي فقيه، الله يجازيك بخير. إيه والله يسهل عليك اخويا. الله يحفظك الله يحفظك اودي السي فقيه. تحياتي السي نور الدين. فين ساكن انت؟ يجازيك فين؟ بخير. انا في اكادير. دابا فين ساكن؟ ولكن في روسيا دابا عند سي بوتين. يا ناري يا خويا، كتسمع المدافع ولا لا؟ لا ما نسمع والو. فين في روسيا؟ شنو مدينة؟ ريازان. الياسين، روسيا والرايه المغربية حاضره، والله الا تحياتي الله لك. يحفظك، الله يجازيك بخير ودي السي الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل الله عليك. يحفظك، امين امين. شكرا اخويا. الله يحفظك. الدري محترم صراحه، الله يسهل عليه والله يوفقه حتى هو. بغينا السيده، بغات شي ولد الناس من 26 عام ل 28 عام، الشرط ديالها يكون بلحيته، ما يكونش محفيان وجهه بالحياه، وتكون يكون طول فوق متر 70، ضروري يكون من 26 ل 28. يلا اللي فيها المواصفات. 27 مزيانه. ها. قلت لك 26 27 مزيانه. 26 27 مزيانه، يكون فين ما كان، ما عندكش مشكل ياك؟ لا، ما عنديش المشكل. واخا، طلع اخويا. السلام عليكم. دابا هذا طالع عندي، هذا يلا طالع وهابط، باين ما عنده 26 عام، باين اللعبه، ما عنده 26 عام، باين عنده شي 40 عام. ولا السيدة راه بغات من 26 عام ل 28 عام. شكون اللي عنده من 26 ل 28 ومهتم بهاد السيده؟ نشوفوا هاد السيد هذا، نشوفوا هاد السيد هذا مهتم بها. اطلع السي. صفقي. سي انس. تحياتي. كاميرا. صيفطها لي خويا، الله يحفظك. تفضل. صفقي. جلس اخويا، جلس. السلام عليكم. وعليكم السلام. دور ها. ها. دور. ها. Test. لا، كاين اللحيه كاين. ها. فين الحناك؟ لا. غيرتيهم؟ كاين. اللحية فين هي؟ هاي كتشوف فيها هاي. هذيك القدومه، اللحية ما كايناش. لا، هاي شوية منها. ايوا شوف السيدة لا بغات. رسولها. ماشي ضروري اللحيه، شوفي. ماشي ضروري اللحية كما قالت. نعم. حكيت لك ماشي ضروري اللحيه. هضري معاه. صافي واخا، ان شاء الله انا ندوي معاه. هضري معاه. سلام اختي، لاباس؟ سلام، ça va، بخير؟ بخير الحمد لله، انت مزيان؟ ربي يخليك، لاباس بخير. الله الحمد لله. يهديك. الله يحفظك، عمرك؟ اش 19. مزيان، انا 24. انا 24 عام. 24، فين ساكن؟ اسبانيا. مزيان. مزيان. قول لي يا خويا، عندك الاوراق؟ اه. مزيان، انت منين في البليده؟ ناظور. الناس الناظور، ناس ريفي. الريف. الله يحفظك الله اخويا. يعمر لهم الدار. الله يحفظك. الجود والكرم والخير والخمير، وبقى نقول تنموت. الله يحفظك. والاحترام ونيشان نيشان. داكشي اللي كاين، الله يحفظك. توكلي على الله، لا باغا المعقول راه هادو من نزل المعقول. مرحبا. ايوا هضري معاه، سولي، مرحبا، سولي كدير مواصفات الصوت ديالك. شحال في عمرك؟ 24 عام. طولة العمر ان شاء الله. الله يحفظك. كتهبط المغرب ولا لا؟ اذا كنهبط واه. مزيان. قولي شنو كيعجبك، شنو. ولا تسكت هذيك. شنو هما المواصفات اللي كيعجبوك في الزوجة ان شاء الله؟ بلاتي بلاتي بلاتي، ولا هذيك اللي حداك تسكت ولا غادي ندير لها الفلاق، نقول لها تسكت. وراه دابا الا ما قلتليهاش راه تلفات، غير كنعاونها شي شويه. ما تعاونيهاش، خليها لراسها، راه هي اللي غتزوج، هضري. شنو قلتي لك؟ شنو قلت لك، شنو هما المواصفات ديال المراة اللي بغيتي؟ المرأة ديالي كنبغيها تكون محترمة وتحترم والديا وصافي، هادشي اللي كاين. مزيان. وانت باغية تعيشي هنايا في اسبانيا؟ لا، انا كنعيش في المغرب. لا، ما قلت لك زعما الا كانت شي معقول واش تقدري تعيشي هنا في اسبانيا؟ هادي. صافي ان شاء الله. وانت واش عجباتك السيده؟ لا، عجبتني. انت يا عجبك السيد؟ اها. لي اه. اه يا ربي. عجبك؟ كتقراي ولا شنو كدير؟ كنت كنقرا ولكن ما بقيتش، حبست. اين عام خرجتي من القرايه؟ قلت لك اين عام خرجتي من القرايه؟ مزيان. Sixième ديتيها بعدا ولا لا؟ اه. قلت لك خديتي Sixième؟ ديتها ولكن صافي خرجت، ما كملتش. قال لك ديتيها بحال ديتي كاس العالم، sixième ديتيها. دايزه واش. ديتيها واخا. وهاد السيده هادي انت ان شاء الله ناوي مع المعقول؟ ان شاء الله. اش غنقول لك دابا، انت والديك فين كاينين؟ في الناظور؟ كاين في، ماشي في الناظور، حدا الناظور، العروي، واحد المدينه سميتها العروي. العروي، تحيه الناس ديال العروي. الله يحفظك. واخا، وهاد التعارف واش غيطول بزاف ولا ناوي تزوج دغيا؟ لا، انا دغيا ناوي نتزوج دغيا. شحال تقريبا ديال التعارف خصك باش تتعرف عليها؟ خصني من العام الجاي ان شاء الله. ها؟ تبارك الله، زربان. لا، قلت لك من العام الجاي ان شاء الله. مشات ال connexion. ها؟ كيفاش العام الجاي؟ من العام الجاي نتزوجوا، نكونوا مزوجين. وشحال بقى العام الجاي؟ هي هذيك، بقى والو. هي هذه، واه. هي هذيك. اش بالك اختي؟ متفقه معاه. صافي؟ صافي. اها، ان شاء الله الا. ونطلب الله تعالى يسر لكم الامور. الله يحفظك السي فقيه، وعواشر مبروك. وشوف، انا درت لكم abonné بجوجكم، ياك؟ الا تفاهمتوا قولوها ليا. لا، ضروري. فهمتي؟ ولا كان غادي الامور غادي تمشي للزواج وداك الشيء، غتعرضوني باش انا نحضر ونفرح معاكم، حيت انا كيفرحني هذا الشيء. نيشان. صافي يا العفريته؟ صافي ان شاء الله. صافي. صافي. يلا صافي. صافي. يلا. قول دير لي abonné. بلاتي بلاتي، تنزلوا على abonné، بلاتي. دابا بلاتي، هذا راه ماشي التيك ديالي.